السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاولوا نشرحوا ونبسطوا درس المعادلات للسنة الثالثة إعدادي. بالنسبة للفقرات ديال هذا الدرس كما كتلاحظوا هي كالآتي. في الفقرة الأولى غنتعرفوا على المعادلات من الدرجة الأولى بمجهول واحد، ثم في الفقرة الثانية غنشوفوا معادلات من الدرجة الثانية أو أكثر اللي كتؤول في الحل ديالها إلى معادلات من الدرجة الأولى، ثم غنشوفوا خطوات ديال الحل مسائل باستعمال المعادلات، بالإضافة طبعا إلى أمثلة توضيحية وتطبيقات شاملة في كل فقرة. يلا نبدأ على بركة الله ونمشوا للفقرة الأولى وغنتعرفوا فيها على معادلات من الدرجة الأولى بمجهول واحد. نقراو هذا التعريف هذا: كل متساوية على شكل ax زائد b كتساوي صفر، حيث a و b عددان حقيقيان معلومان و a كيخالف صفر، كتسمى معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. إذن أي متساوية كتكتب على هذا الشكل هذا بحيث هاد a و هاد b أعداد معلومة حقيقية يعني تنعرفوهم، وهاد x هو المجهول. بطبيعة الحال هنايا a خاص يكون تيخالف صفر، مخصوش يكون تيساوي صفر، لأن إلا كان تيساوي صفر ما غاديش يبقى عندنا هاد الحد هذا، وبالتالي ما غاديش تبقى تسمى معادلة. إذن أي متساوية كتكتب على هاد الشكل فهي كتسمى معادلة من الدرجة الأولى. علاش سميناها من الدرجة الأولى؟ لأن هنايا عندي x أس واحد، صافي، غير ما تنكتبوش هاد واحد هذا، x أس واحد هو x. دونك إلا قلنا مثلا من الدرجة الثانية يعني خاص يكون هنايا أس اثنان، من الدرجة الثالثة أس ثلاثة إلى غير ذلك، بمجهول واحد اللي هو x. دونك فيها غير واحد المجهول هنايا هو هذا الحرف x، لأن هذا الحرف a وهذا الحرف b فهما أعداد حقيقية معلومة. وفاش كنقول أعداد حقيقية يعني يقدر يكونوا موجبة، يقدر يكونوا سالبة، تكون فيهم فاصلات، جذور إلى غير ذلك. مزيان، يعني كاع الأعداد اللي تنعرفوا لحد هذا المستوى فيمكنهم يعني يكونوا عندنا في هذه المتساوية. إذا نعطيو أمثلة توضيحية لبعض المعادلات. يعني هذه المعادلات كلها اللي عندنا هنايا فهي معادلات من الدرجة الأولى بمجهول واحد. مزيان الشباب؟ دونك 3x ناقص 5 كتساوي 0 فهي معادلة من الدرجة الأولى بمجهول واحد اللي هو هاد x. بطبيعة الحال 3 و 5 فهما أعداد حقيقية معلومة. مزيان، دونك مثلا هذه بحال هذه، دونك a هو 3 بالنسبة ل b هنايا هو ناقص 5. هنا راه درنا زائد، هنا قلنا راه زائد b، يعني اشنو هو b؟ هو عدد حقيقي، يعني يقدر يكون b موجب يقدر يكون سالب، كما في هذه الحاله هذه كتساوي 0. كذلك هذا المثال هذا، واخا درنا عاوتاني 7 هنايا وهنايا عندنا 0 راه بحال يعني 7 نقدروا مثلا نجيبوها على هذا الجهه ونحسبوها مع 3 وبقى 0 على هذا الجهه. كذلك بالنسبه لهذه المعادله فهي معادله من الدرجه الاولى بمجهول واحد، راه فيها غير واحد المجهول اللي هو x هنايا، واخا كاين هنا وكاين هنا راه عندنا غير واحد المجهول، يعني الا عرفنا القيمه ديال هذا راه غادي نعرفوا القيمه ديال هذا الحد هذا. مزيان، دونك هذه كلها، دونك هذه المتساويات كلها تمثل معادلات من الدرجه الاولى بمجهول واحد. ملاحظه: قيمه x او القيم ديال x التي تحقق المتساويه، اللي كتحقق هذه المتساويه تسمى حلا للمعادله. اذا فاش تيقول لك مثلا شي سؤال حل لي المعادله، اشنو تنقصدوا بحل ديال المعادله؟ يعني خاصك تلقى القيمه ديال x، القيمه ديال هذا المجهول. بطبيعه الحال الا كان المجهول سميناه x، ماشي بالضروره نسميوه x، نقدر نسميوه شي حرف اخر بحال هذه المعادله هذه نسميوه مثلا حرف y الى غير ذلك. مزيان، دونك فاش يقول لك حل لي المعادله يعني خاصك تلقى القيمه ديال هذا المجهول هذا بحيث اللي كيحقق لنا هذه المتساويه. دونك نمشيو للتطبيق ونطبقوا هذه الامور هذه ونحاولوا نحلوا هذه المعادلات. اذا هنايا بالنسبه للتطبيق عندنا مجموعه من المعادلات، والمطلوب هنا هو اننا نحلوا هذه المعادلات بمعنى نلقاو القيمه ديال x او القيم ديال x. نبداو بالمعادله الاولى. اذا عندنا جذر 3x ناقص 2 كيساوي 0. اذا المطلوب هو نلقاو القيمه ديال x اللي بحيث كتحقق لنا هاد المتساويه. بحال هنا الا كيسولك اشنو هو هاد العدد اللي غادي نضرب في جذر 3 وغادي نقسم منه 2 والنتيجه هي 0. بطبيعه الحال ما غاديش يبان لك يعني في انطلاقا من السطر الاول، دونك ضروري خاصنا نتبعوا هاد الخطوات باش نلقاو الحل ديالها. اذا اول خطوه اشنا هي؟ خاصنا نتخلصوا من هاد 2.
دونك قلنا الحل ديال المعادله خاص يبقى اكس بوحدو في هذا الطرف هذا. مزيان. اذا قلنا الخطوه الاولى نتخلصوا من هاد جوج في هذا الطرف. بطبيعه الحال الطريقه اللي كنديروا باش تعقلوا عليها نتوما، الا كانت ناقص هنا بحال تنجيبوا لهذا الطرف وتيقول لي زائد، دونك 0 زائد 2 هي 2. مزيان. ولكن الخطوه نورمالمون اللي درنا هي اننا زدنا جوج في هذا الطرف وزدنا جوج في هذا الطرف. فاش زدنا جوج في هذا الطرف ناقص 2 زائد 2 هي 0، دونك ما بقاش، بقى لنا غير هذا، و0 زائد 2 هي 2. نتوما باش تعقلوا عليه الا كانت هنايا ناقص بحال الا تنجيبوا لهاد الجي، راه غير بحال ماشي تنجيبوا، هاي تنجيبوا لهاد الجي وتنديروا فيه الزائد. مزيان. الخطوه الثانيه شنو هي نتخلصوا من هاد جذر 3. دونك العمليه اللي كاينه بينها وبين اكس هي الضرب، هنا راه كاين الضرب. مزيان. دونك باش نتخلصوا منها خصنا نقسموا عليها. اذا اكس كيساوي 2، دونك 2 راه بقات بلاصه، مقسوم على جذر 3. اذا شنو هو العدد اللي غادي نضرب في جذر 3 ونحيد منه 2 والنتيجه هي 0؟ هو هذا العدد هذا. هذا العدد هذا الا درتيه بلاصه اكس، الا عوضتي اكس ودرتي بلاصتو هذا، راه الا ضربتيه في جذر 3 غادي تختزل مع جذر 3، غيبقى لك 2 و2 ناقص 2 هي 0. اذا الحل ديال المعادله شنو هو؟ حل المعادله هو 2 على جذر 3. مزيان. نمشيو للمثال الثاني. دونك عندنا جذر 2 اكس زائد 3 كيساوي اكس، هادشي اللي عندنا في هاد المعطيات. اذا غادي نديرو عاوتاني نفس الخطوات. بطبيعه الحال هنا غادي ندير المعالم في طرف وندير المجاهيل في طرف ونبسط. الوغ اول خطوه قلنا هي ندير اكس بحال غادي نجيبو لهاد الشيء، بطبيعه الحال كنغير ليه الاشاره. بالنسبه لزائد 3 بحال غادي نجيبها لهاد الجهه حتى هي كنغير ليها الاشاره. بالنسبه لهذا راه بقى بلاصتو، دونك ما غاديش نغيروا ليه الاشاره. ومن بعد شنو هي الخطوه الثانيه؟ جذر 2 اكس ناقص اكس. هنا شنو تنلاحظوا انه يعني عندنا جوج ديال الحدود وعندهم واحد العامل مشترك اللي هو اكس. اذا غادي نعملوا به، اذا غادي يولي عندنا اكس عامل لهذا الشيء هذا، جذر 2 ناقص 1. هذا واحد هذا فين جبناه هنا. شنو هو العدد اللي غادي نضرب في اكس وغيعطي لي اكس؟ هو واحد ضرب اكس هو اكس، واحد ضرب 5 هو 5. مزيان. اذا جذر 2 ناقص 1 هذا راه غير عدد. طيب كون كانت مثلا هنايا بلاصه هاد جذر 2 كون كانت مثلا 20، غادي ندير 20 اكس ناقص اكس هي 19 اكس. غير هنا ما يمكنش نحسبوها، يعني غادي تعطينا فاصله، دونك خلينا جذر 2 ناقص 1 هذا كامل عدد. دونك هذا العدد كامل اشنو كاين بينه وبين اكس؟ كاين الضرب. اذا شنو غادي ندير كما درنا هنايا؟ فاش كان الضرب اشنو درنا؟ قسمنا عليه. اذا غادي ندير اكس كيساوي ناقص 3 على نقسمو على هذا العدد هذا. اذا الحل ديال هذه المعادله شنو هو هذا العدد هذا كامل. هذا راه غير عدد صافي، هذا راه غير عدد. اذا هذا بالنسبه للتصحيح ديال المثال الثاني. غادي نمشيو بنفس الطريقه ونحاولوا مع المثال الثالث. اذا عندنا 7 اكس ناقص 3 كتساوي 2 اكس زائد 1. المطلوب شنو هو؟ نحلوا هذه المعادله. اذا هي معادله من الدرجه الاولى بمجهولين واحد اللي هو اكس. شنو هي الطريقه الشابه؟ كندير تساوي تحت تساوي وتندير المجاهيل في طرف معالم في طرف. ردوا البال مزيان لهذا الشيء اللي غادي نديرو هنا. اذا 7 اكس غادي تبقى بلاصتها، شفتها يعني بقات باللون ديالها. بالنسبه لجوج اكس بحال الا جبناها لهاد الطرف بطبيعه الحال كنغير الاشاره ديالها. هنا راه كاين زائد، حنا دابا درنا ناقص. مزيان. عاوتاني هذا واحد بقى بلاصتو، يعني بقى في هذا الطرف هذا، دونك ما غاديش نغيروه. فاش يبقى بلاصتو ما كنغيروش. بالنسبه لناقص 3 بحال الا جبنا لهاد الطرف ولا زائد 3. مزيان. راه قلنا الشباب بالنسبه لهاد المساله ديال جبنا لها الطرف راه ماشي تنجيبوه، غير كنقول لكم هاد المساله هذه باش تعقلوا عليها. اما هو في الحقيقه راه هاد ناقص 3 راه زدناها في هاد الطرف، زدنا 3 هنا وزدنا 3 هنا. فاش زدنا 3 هنا مشات هاد ناقص 3، لان ناقص 3 الا زدنا ليها 3 راه كتعطينا 0. وفي الطرف فاش زدنا 3 راه بقات هاد زائد 3 صافي. كذلك عندنا 2 اكس حيدناها هنايا وحيدناها هنايا. دونك نتوما باش تعقلوا عليها بحال الا تنجيبوها لهنايا وتنغيروا الاشاره. الا كانت ناقص كندير فيها زائد، والا كانت زائد كندير فيها ناقص. من بعد شنو هي الخطوه الثانيه؟ دونك شنو هي الخطوه دابا اللي درنا هنايا؟ مجاهيل في طرف معالم في طرف. مزيان.
الخطوه الثانيه شنو هي نبسطو 7 اكس ناقص 2 اكس شحال كتساوي؟ اشنا هي اكس؟ شي عدد درهم. 7 دراهم ناقص 2 دراهم هي 5 دراهم. شتي ساهل. واحد زائد 3 هي 4. دونك اشنو تيبقى ليا نتخلص من 5. دونك باش نتخلص من 5 تنشوف اشنا هي العمليه اللي بينو وبين اكس. هنايا ما كاين والو يعني كاين ضرب. هنا ربحا الا عندنا 5 ضرب اكس. دونك الا عندنا الضرب تندير عاوتاني العكس يعني خاصنا نقسمو على 5 صافي. والخطا اللي كديروه هو ان هاد 4 هذه كترجعوها لتحت لا 4 هي الفوق. 4 غادي تبقى بلاصتها. هاد 5 هي اللي كانت هنا هي اللي غادي نقسمو عليها هي اللي غادي ترجع لتحت. مزيان شباب. اذا هنايا راه في السطر الاول بحال تيسول تيقول لك شنو هو العدد اللي غادي نضرب في 7 وغادي نقسم منه 3 وغيعطي لي نفس النتيجه الا خدينا داك العدد وضربناه في 2 وزدنا عليه واحد. بطبيعه الحال ما غاديش يبان لك من الوهله الاولى ولكن فاش كدير هاد الخطوات هذه كامله وكتلقى داك العدد هذا الا درتيه بلاصه اكس راه غيتلقى هاد النتيجه اللي عندك في الطرف راه مقاده مع هاد النتيجه اللي عندك في هاد الطرف. اذا الحل ديال المعادله شنو هو؟ حل المعادله هو 4 على 5. يعني هذه المعادله عندها غير حل وحيد اللي هو 4 على 5 ما عندهاش شي حل اخر. يعني باش هذه المتساويه تحقق خاص اكس يكون هو 4 على 5. غادي نمشيو بنفس الطريقه المثال قبل الاخير اللي هو 3 عامل لاكس ناقص 2 كيساوي 3 اكس زائد 7. دونك في هذه الامثله حاولت ما امكن نعطيكم مختلف الحالات اللي يقدر يكونوا عندنا وبطبيعه الحال في التمارين غادي نزيدوا يعني حالات اخرى ديال الكسور الى غير ذلك. الو بالنسبه لهاد المعادله اشنو غادي ندير؟ غادي نشر هذه المعادله من الدرجه الاولى غادي نشر. دونك 3 ضرب اكس هي 3 اكس 3 ضرب 2 هي 6 في الحال الناقصه هي هنا. هنا الطرف الاخر بقى كما هو. من بعد شنو غنديروا؟ ما جاهل في طرف معلم في طرف. دونك حنا 3 اكس بقات كما هي. هاد 3 اكس جبنا لهاد الجهه ولات ناقص 3 اكس ما خصناش نساوها. 7 بقى بلاصتو ما غاديش نديروا ليه ناقص ليه انا راه بقى بلاصتو. وناقص 6 ناقص 6 غادي تولي زائد 6 غيرنا ليها الاشاره. الوغ 7 زائد 6 شحال كتساوي؟ هي 13. و3 اكس ناقص 3 اكس راه ماشي هي اكس وهذا خطا شائع كديروا بزاف. 3 اكس ناقص 3 اكس راه ماشي هي اكس هي 0 اكس. 3 دراهم الا حيدتي منها 3 دراهم راه ماشي هي درهم هي 0 درهم ولا 0 صافي هي 0 درهم. دونك هاد السطر غير زدتو بامكانكم تمشيو ديروا نيشان صفر كتساوي 13 صافي. هذا راه غير زدتو. علاش زدتو؟ لان بغيتو لهاد الجمله اللي غادي نديرو في الاخر خاصكم تعرفوا منين جبناها. دونك فاش تيخرج لك 0 تيساوي 13 واش 0 كيساوي 13؟ 0 ما تيساويش 13 بمعنى هاد المعادله هذه ما عندهاش حل. علاش ما عندهاش حل؟ شوفوا هنا شوف هاد السطر هذا عندك 0 اشنا هو العمليه اللي بينه وبين اكس الضرب. هنا بحال تنقول اشنا هو العدد اللي غادي نضرب في الزيرو وغادي يعطي ليا 13. دونك شنو هو العدد اللي غادي نضرب في الزيرو وغيعطي ليا 13. دونك شنو هو هذا العدد هذا؟ ما كاينش شي عدد غيضربو في الزيرو ويعطيك 13 بمعنى المعادله ما عندهاش حل. دونك هذه المعادله ليس لها حل. مزيان. غادي نمشيو لاخر مثال. دونك هنا بالنسبه لهذه المعادله الاخيره نفس الشيء. دونك عندنا شي حاجه معمله هنا خاصنا نشروها. اذا غادي ندير 2 ضرب اكس هي 2 اكس 2 ضرب 1 هي 2 وهنا هي 5 هنا 2 اكس هي 2 اكس 7. من بعد شنو غادي نديرو؟ مجاهيل في طرف معالم في طرف. اذا غادي ندير 2 اكس غادي تبقى بلاصتها 2 اكس هي جات لهنايا زائد 2 زائد 5 هي زائد 7 وهاد زائد 7 الى جبناها لهاد الطرف غتولي ناقص 7. مزيان. من بعد 2 اكس ناقص 2 اكس شحال كتساوي؟ هي 0 اكس ولا 0 و7 ناقص 7 هي 0. مزيان. هاد السطر هذا راه غير زدتو تقدروا ديروا نيشان 0 كتساوي 0. الوغ دابا شنو هو الحل ديال المعادله؟ شوفوا هاد السطر هذا اشنا هو العدد ولا اشنا هما الاعداد اللي غادي نضرب في الزيرو وغيعطي ليا 0. اشنو هما الاعداد هاد؟
اي عدد ضربتيه في الزيرو غتعطيك زيرو. يعني هاد المعادله راه اي عدد درناه بلاصه اكس راه كيحقق لينا هاد المتساويه هادي، بمعنى كاع الاعداد اللي كنعرفوا فهي حلول ديال هاد المعادله. فهمتوا الشباب؟ ماشي بحال قبيل، ماشي بحال هاد المثال هذا. يعني قبيله خرج لنا الزيرو تيساوي 13 والزيرو راه ما تيساويش 13، دونك داكشي علاش درنا المعادله ما عندهاش حل. هنا لا، هنا قلنا اشنو هو العدد اللي غادي نضرب في الزيرو وغيعطي ليا صفر. اذا هنا راه اي عدد درتيه بلاصه اكس راه كيحقق لك هذه المتساويه، وبالتالي تنكتبوا جميع الاعداد الحقيقيه فهي حلول لهذه المعادله. مزيان. دونك هذه الجمله الشباب راه ضروري خاصكم تعرفوا يعني منين تنجيبوها وبطبيعه الحال يعني الطريقه كيفاش كنحصلوا عليها. مزيان. دونك الوغ الى هنا نصل الى نهايه هذا الجزء اللي خصصناه لمعادلات من الدرجه الاولى بمجهول واحد. في الفيديو القادم ان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوا الفقره الثانيه ديال المعادلات من الدرجه الثانيه او اكثر اللي كتؤول في الحل ديالها الى معادلات من الدرجه الاولى. وكيف العاده اي ملاحظه او سؤال يمكن لكم توضعوه في التعليق اسفل. غير ذلك اشكركم على حسن المتابعه والى اللقاء.